ناصر وياسر فيكين وروني. ابو سعدة بجرب يخترق، ابو سعدة اسامة بجرب يجيب rebound، rebound لفيكين، هالمرة فيكين. اذا ناطرين حدا كنتوا فيكين. السوري روني fade away shot، fade away shot، فيكين offensive rebound حلوة فيكين اس كي جيان. تهجيت العيلة، هيدي العيلة، هيدا ال rebound الرائع. شوفوا fade away shot، rebound تحت السلة موجود فيكين مثل نصر بيسجل سلة مهم كثير فيكين بالاوقات الحرجة. 6 man، best 6 man باسيا ببطولة الاندية الاسيوية و best man بهالدقائق الحرجة. طابة مع الفريق السوري اللي عم يستفيد منها لاخر ثواني. مقطوعة، مقطوعة من مشنتف، هالمرة من مشنتف بيعطي عبده، عبده بينطلق تحت السلة. فيكين شو عم تعمل فيكين؟ ولع اس كيجيا is on fire. شوفوا عبده ما بتكمل معه، بيرجع بيلحق الطابة، عم بيستقتل فيها للاخر فيكين اسكيدجيان، للاخر فيكين اسكيدجيان، لاخر نفس، لاخر خطوات عم يلحق فيها على السلة، لاخر هجوم عم يتابعه فيكين. بهالوقت عبده بيطلع وبيفوت وليد. فيكين كمان مرة بيقلص الفارق. بنفوت بجو المباراة كمان مرة. فيكين حموش عن 3 نقاط، حموش عن 3 نقاط، قوية شوي. فيكين بيرجع بيجيب مرة offensive rebound، مش معقول فيكين. وين كنت؟ وين كنت قبل؟ ما كان وصل، ما كان وصل، بس هلا وصلت، وصلت لتعطي لبنان افضل ما عندك يا فيكين. Best man، افضل بالاوقات الحرجة، بالدقائق الحرجة. شرت فيكين اسكيدجيان، شو عم تعمل؟ شو عم تعمل باوقات الحرجة؟ شو عم تعمل باوقات الحرجة؟ بحرجه بحطك بحرجه. 67 63. حلوة كتير من فيكين، حلوة. 67 63، 3 دقايق و50. عمهلك فيكين، عمهلك. شو هالحلا، شو هالحلا، شو هالجمال، شو هالطلة. 67 63. كلمة فرنساوي مرقت وحدة عربي. روني.